السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير. المهم هذا راه الجزء الثاني ديال الفيديو اللي سبق ديال الجلابه. انتم كما كتشوفوا هذا راه تا طوينا الثوب على 4، خلينا الجهة القداميه مفتوحة، وحده مفتوحة وحده مسدودة. نتوما كما كتشوفوا ثبتنا بالفنيتات باش ما يتحركش الثوب. الا كان الثوب بحال هكا الا كان الثوب بحال هكا زعما كي خفيف كيقدر يتزعزع ولا شي حاجة، باش تحاول انكم تحكموا فيه كديروا فنيتات. خدينا القفطان غادي نحطوه بلا ما نعاودوا الفصاله من الاول، غادي غتحطوه عليه من بعد وغادي وتراسيوه بالطباشير ولا بالستيلو، يكون الثوب على الظهر بطبيعة الحال، ما يكونش على الوجه. تراسيوه غتشدو بحال هكا كما كتشوفوا، تشدو بفنيتات. حاولوا انكم تساويو مزيان. هاد المرحلة هذه مهمة، هذه هي اصعب مرحلة منين كتكونوا كتقادوا الثوب. من بعد راه صافي كلشي كيسهل، صافي كتولي غير المقص صافي. هانتوما كما كتشوفوا هنايا كنحاول انني نثبت بالفنيتات، واخا غادي يطوال الفيديو ولكن اللهم باش تشوفوا التفاصيل كاملة من الاول حتى الاخر. حيتاش في الفيديو اللي سبق صوبنا القفطان، دابا غادي نصوبوا ان شاء الله الجلابه. نتوما كما كتشوفوا غادي نشدوا نفس العبارات. الحاجة الوحيدة اللي غادي نزيدوا عليها هي القب، غادي نزيدوا القب ديال الجلابه، اما نفس العبارات ديال الكمام ديال الدوفا وديال الظهر. صافي احنا دابا قدينا، دابا غادي نقدروا نطراسيو بالطباشير اولا بالستيلو، حيت كيكون الثوب على ظهره الاحسن نديرو الطباشير صافي باش ما هادو البنات راه بالنسبة اللي ما عمرو ما فصل غادي يعرف يفصل، ساهل بزاف، ماشي شي حاجة صعيبة، ساهله بزاف بزاف. راه شفتوا كيفاش درنا الجلابه عفوا القفطان في الجزء الاول في الفيديو اللي سبق من اللي قبل من هذا. بالنسبة للبنات اللي ما شافوش يرجعوا للفيديو اللي قبل غادي يعرفوني علاش كنهضر. هانتوما كما كتشوف شفتوه دابا صافي حنا طراسينا. من بعد غادي نقطعو بالمقص. دائما تردوا البال مع المقص، يبقى الجهة التحتانيه تاعو تبقى ثابتة والفوق هو اللي كيتحرك باش ما يعدش لكم الثوب يجي كله معضوض وكله مسنن. ومن الاحسن انكم تسورجيوه، ديروا شي حد يسورجي لكم 3 دراهم باش الثوب ما يتنسلش، ساهل. وهذا واللي ما عندهاش الماكينة في الدار راه تدي الخياط يلاقي لها ب 15 درهم ولا، حيت هذا غير ديال الطريبيه صغيرة غادي يلاقي لك الجلابه والقفطان بجوج ب 5 دراهم. ومن بعد خدميهم بالراندا كما غادي نخدمهم انايا. غادي نوريكم عاوتاني في الجزء الثالث ان شاء الله. الجزء الاخر غادي نوريكم كيفاش خرجوا كيفاش تخدموا، ولا هذا كاع راه نلبسهم للبنيته وتشوفوهم وهي لابساهم كاع، تشوفوهم كيفاش طلعوا ان شاء الله لا بقينا في الحياة. هنايا كنثبت عاوتاني القدام، لحقاش القدام كنحيدو منه واحد السنتيم من الجهة ديال الدورة ديال التركيز ديال الباط ديال الدراع، تما كنحيد واحد السنتيم. علاش هذاك السنتيم كنحيدوه؟ باش ما تجيش ديك التكشكيشه حدا الباط، وكنحيدو من الكتف كنحيدو واحد السنتيم. انا راه حيدت غير نص سنتيم لحقاش البياسه صغيرة، نص ديال السنتيم بالنسبة للبياسه كبيرة كنحيدو سنتيم. هذاك السنتيم اللي كنحيدو من الكتف باش ما ترجعش الجلابه للور، كاينين بعض الجلابات كتشوف شي وحده لابسه الجلابه كتبان لك الجلابه راجعه عندها اللور، واخا تعيا كتبقى تجر فيها للقدام، تردها للقدام ما كترجعش، كتبقى منين كتسهى عليها كتعاود ترجع ثاني عاوتاني اللور. هنايا خليت 4 ديال السنتيم ودرت التقويره ديال القدام باش نصوبوا القب. شفتوها؟ هذه دابا الدوفا، هذا القدام، الظهر حيدناه صافي باش نديرو ديك la touche finale لهذا ال devant صافي. ها هو تا هو حيدناه، تهنينا منه. غادي نجيبو نصوبوه الكمام. شوفوا اللوحة البنات اللي كنفصل عليها كيفاش دارت لها بنتي بالطباشير. هانتوما شفتوا جبنا الثوب حتى هو مطوي على 4، الجهة المسدوده كنحطوا عليها عاوتاني الكميم ديال القفطان باش نعاودو نفصلوا عاوتاني الكميمات ديال الجلابه. ساهل نتوما كاع الا حيداش البنيتات الدراري الصغار غيكبروا، ما راه ديري واحد كارطونه ولا كاغيط ولا ديري فيه gabarit وتولي تحطي على الثوب صافي وتصاوبي، راه ساهل. غير دائما ديروا الزيادة، الفصاله كتبغي دائما الزيادة، اللهم في الزيادة ولا في النقصان، اللهم تجي واسعة ولا تجي مضيقه. هنايا الثوب بان ليا من الداخل واحد ما محطوطش على واحد، درت ليه المسطره باش يرجع يروم يتقادو باش ما يجينيش واحد صغير واحد كبير. يصبروا معاه في هذا الاول حتى تقادو مزيان، الفنيتات هما اللي غادي ينفعوكم صافي. من بعد راه كلشي كيتقاد. ردوا البال مع المقصه البنات، surtout الا كان شي مقص ماضي، راه ملي تخميمه وتخميمه ولا ضربه بمقص، ما تحطي المقص في الثوب تعرفي راسك شنو غديري، خممي مزيان عاد ديري يدك في المقص صافي. الثوب ملي كيتقطع صافي ما كيبقاش. رجعت دابا لكم القفطان وغادي نحط لكم على كون الاخرى اللي صاوبت نحطهم على الجلابه. دابا غادي ندير نفصل القب. القب البنات غادي تشدوا طريف ديال الثوب 30 على 30 ولا 35 على 35، وغادي ديروها على الجهة الطوا على جوج، على الجهة المطويه زعما غتخلوا الجهة، ها نتوما الجهة المسدوده غتخلوا فيها 20، راهي فين كتبتها لكم باش تشوفوها، 20 ديال السنتيم. وغادي تجو بحال غترسموا واحد المربع تمايا، شو غديري خط تما فيه 16 سنتيم، غتعبري 16 سنتيم. الجهة المسدوده قلنا فيها 20 سنتيم، غطوي الثوب على جوج، الجهة المسدوده غديري فيها 20 سنتيم، والجهة عاوتاني غديري بحال غترسمي مربع، تجي زاوية قائمة ديري 16 سنتيم، راه كلشي واضح. وتجي تاني من الجهة الاخرى من l'autre côté اللي غتخلي فيها 24، je crois درت فيها 24 يمكن، 24 صافي. غادي تصيلي ديك النقطة بالنقطة الاخرى، من النقطة ديال 24 للنقطة ديال 16، فين خلينا 24 تما غادي تجي لعند 16 صافي. غادي يجي واحد الشكل، شفتوا كيفاش داير، غادي تجي من النقطة ديال 16 بحال طالعه لعند 24، وغادي تخلي تمايا 6 ديال غتخلي 6 ديال السنتيم، طلعي بواحد 6 ديال السنتيم صافي، وغتقطعي عادي ويجيك القبيب صغير، غادي يجي القبيب صغير. شو ساهله. هانتوما شفتوا كيفاش جا، ها هو دابا راه مقاد. شفتوا ها هو القب، هو هذا صغيور. هاد القب الدريات بالنسبة للبنات اللي راه يجي من 6 شهور 7 شهور 8 شهور حتى العامين. هاد القبيب هذا، هاد القياس ديال القب يدير حتى البنيته عندها عامين. عقلوا على القياسات عندكم وقيدوهم وحطوهم. هانتوما شفتوه. كيجي زوين. ما كنحتاجوش نديروا ليه ديك التقويره عند ال col، لحقاش غير بنيه صغيرة غادي يجي غير مقاد نيشان. غادي نحطوه على ال col ديال الجلابه. البنات اللي غادي كيخدموا الراندا راه كيعرفوني علاش كندوي. ما نحتاج كاع لديك الدوره، صافي. هذيك الدورة كدار الجلابه بعيدة كبيره.